بسم اللہ الرحمن الرحیم 11واں پارہ 5 سے 6 رکوع تک کی تلاوت پڑھ رہا ہوں. اللہ پاک مجھے صحیح پڑھنے کی توفیق دے. آمین ثم آمین. الف لام را تلک آیات الکتاب الحکیم اکان للناس عجبا ان اوحینا الی رجل منهم ان انذر الناس وبشر الذین آمنوا ان لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا ولهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفسر الآيات لقوم يعلمون. إن في خلق اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واتمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بأيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. 11واں پارہ کا 5 سے 6 رکوع تک کی تلاوت میں نے پڑھی. یا اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور کر، اور اگر اس میں کوئی پڑھنے میں غلطی ہو تو کیا باری تعالیٰ معاف فرما. آمین ثم آمین.